السلام عليكم، صباح النور. سيدي مرحبا بكم معنا في هذا الفطير هذا المتواضع. مبروك نعم سيدي. كاسكم اخويا. هو نعم سيدي. تاي برزتو حسن من حولي بدزتو. وهذا الكويس ديالي نعم سيدي. تاي مغربي معشق نعم سيدي. هاد البطبوط بغيت نسولكم عليها، واش هاكا تيكون البطبوط تعطيونا اخويا النتيجه؟ المهم مادام صابت لينا هاد الزعيته هادي قولوا لينا واش صحيح ولا خطأ. ايوا مرحبا بكم مره اخرى معنا في بجاوة في اوطاوا. السلام عليكم ورحمة الله، صباح النور، ساعة مبروكة هادي من الصباح حتى لدروكا. الله يا سيدي الله نشطونا نعم سيدي وحق الله العظيم. شنو هو نعم ديال حنا الفيديو الاول الثاني دغيا وصلتونا ل 52 مشترك. الله يا سيدي لا نتوما هاكا الله يعطيكم الصحة. جانتيلمان تحية الناس اللي تيشجعونا، راه داكشي غادي زاز لوز تبارك الله عليكم. وغادي نعطيكم واحد دقة من الراكشية على حساب هادشي اللي درتو. برافو. باللي غادي نديرو فيديو اخر تيبين كيفاش واحد الانسان اللي ما عمرو سمع على كندا، ما سمعش على كيفاش لا بروسيدور كذا كذا، كيفاش غادي يشوف راسو هو واش مقبول ولا ماشي مقبول، باش تعرفوا باللي خوكم قول وفعل. شوف راه القضيه ماشي صعيبه، ما تبرزطوش راسكم، كلشي غادي نبينوه ان شاء الله. تو كان تجمعوا نعم سيدي رزاميكم ونتلاقاو لكم ان شاء الله في المحطه ديال ولاد الزيان. دابا شوف معلم، بغيت رد معنا البال مزيان وبغيت نروح للكروات السنترا ودابا باش نعم سيدي ما نخليوش ليك ما تقول. كلشي غادي تعرفوا من حتى لزيد. تفاهمنا جانتيلمان؟ ايوا هكاك يلا تبع معنا هادشي اللي جاي. دابا حنا مع واحد السيد اول مره بغى يجرب يشوف واش هو ممكن يمشي لكندا، واش مقبول ما مقبولش. اش نقول له انت غادي تمشي للحاج جوجل هو الاولاني، غدير www.canada.ca. تبارك لي على هذا اللين هذا canada.ca اكوي. نمشيو لاكوي. ملي تنمشي لهاد لاكوي كاين هادشي تتشوفو كامل هنايا. ما تيهمنيش، غادي نمشي لهاد لونغلي هذا اللي ضربت الفوق نوريك، وغنقلب على ايميغراسيون. كليكي عليها تكون عندي ايميغري. واش ما دوموند فيزيتي ايميغري ترافايي ايتوديي سيتويانتي. انا دابا في ليطاب ديال ايميغري. دير ايميغري هنا تيعطيك اشنو بغيتي و سو بريباري لا في كذا. حنا باقي ما شفنا والو. هنا كاين سيرفيس رونسينيومون ديتيرميني سون ادميسيبيليتي اونتري اكسبريس. هنا كاينين لي بروغرام دوك اللي تنهضروا عليهم حنايا. كاين ترافايور كاليفي سيليكسيوني بار لو كيبيك، هذا بوحدو عنده شروطو كيف قلنا بوحدها. كاين فيزا بور ديماراج دونتربريز. كاين ترافايور اوتونوم، باريناج دان ممبر دو لا فامي. هادو تقريبا دي فيزا اللي داخلين في ليميغراسيون بزاف. هاد كونديدا دي بروفانس، يعني مانيتوبا، نيو برونسويك، الاتلانتيك، كاع هاد اللعيبات هادو عندهم المتطلبات ديالهم. هنا كاين بروجي بيلوت ديميغراسيون او كندا l'Atlantique. مالو هذا immigré en obtenant un diplôme d'un établissement de l'île du Prince-Édouard, du Nouveau-Brunswick, de la Nouvelle-Écosse ou de Terre-Neuve et Labrador, et en travaillant dans l'une de ces provinces. شي لعبه هادي في شكل ما شفتهاش. وكاين لي ريفوجي، كاين aussi les immigrants investisseurs. هادو بوحدهم ماشي ما تيهموناش دابا حنا. اللي تيهمنا دابا واحد الانسان مثلا بغى يمشي لكيبيك،
تيجي لهاد travailleur qualifié sélectionné par le Québec تنورك عليها كيصيفطوني لهاد لاباج travailleur qualifié sélectionné à propos du processus. هنا كناخدو جميع المعلومات. هنا immigré au Canada en tant que travailleur qualifié sélectionné par le Québec à partir de $1040. هادو les frais. وعطينا لو délai de traitement اللي هو de 15 à 17 mois. دابا بالنسبه على حد عارفي انا هاد 15 à 17 mois ماشي ديال لا بروسيدور كاملها، غير ديال ليطاب ديال كيبيك. بحال قلتي كتهضر غير مع الغوفرنمون ديال كيبيك، الا قبلوك كتضرب ما بين 15 حتى 17 موا، من بعد كتدخل ليطاب فيدرال، هي يعني الحكومه الفيدراليه ديال كندا كتصيفط لها واحد لو دوسي اخر باش كتفاليدي القبول ديالك. يعني هاد 17 موا صالحه لاش؟ غير بحال قلتي كتاخذ واحد السيرتيفيكا داكسبتاسيون ديال كيبيك راه قابلك تجي عندها، من بعد تيبقى القرار عند كندا الدوله الكبيره الفيدرال هو اللي تيقرر واش يقبلوك ولا ما يقبلوكش. Alors, qui peut présenter une demande, l'admissibilité, avoir reçu un certificat de sélection du Québec délivré par le gouvernement du Québec, présenter une demande complète de résidence. Il y a deux étapes. C'est avoir reçu un certificat de sélection du Québec délivré par le gouvernement du Québec. هذيك السيرتيفيكا اللي قلنا يعطوها للكيبيك، عاد دير لو دوسي ديالك باش يفاليديوه ليك الغوفرنمون فيدرال. واخا بغيت ندير بريزونتي une demande, شنو خصني ندير؟ comment présenter une demande؟ هنا غيبان لكم كلشي. obtenir la trousse de demande, payer les frais de traitement, présenter votre demande. ها هو هنا كلشي باين، حاطينكم هنايا المسائل واضحه. هذا فيديو تقدروا تشوفوه تيبين كلشي. وهنا obtenir la trousse de demande. la trousse de demande شنو هي بحال قلتي واحد لي ميموار ديال داكشي اللي خصك توجد. عندك مثلا عقد الازدياد، عقد الزواج، داك الفلوس، البروف ديال الفلوس شحال عندك، يعني كاع داكشي تبدا تتكوشي على كل حاجه كون كوا هادي راه عندي، هادي عندي، وتيبقى يبان لك اللي ما مكوشياش راك باقي خاصك. payer les frais de traitement. quels les frais de traitement؟ les frais relatifs au droit de résidence permanente ou les frais الاخرين اللي ديال باش كتصيفط باش يعني كاينين بزاف ديال لي زوطر frais اللي غادي يجيو. vous devez joindre les frais de traitement كذا frais de traitement pour vous-même et les membres de votre famille. يعني اللي عنده العائله راه كيخلص عليه وعلى ولادو. frais relatifs au droit de résidence permanente ou les autres frais راه كاين هنا هما كاتبين examen médical ou certificat de police. هنا تتبريزونتي ملي تدخل لهاد البليصه كتجمع كاع المعلومات اللي خصك كديرهم. هنا منين دخلنا حنايا دابا؟ دخلنا من لو سيت ديال الغوفرنمون فيدرال يعني من كندا. الوغ كو انت دابا الا بغيتي تبدا لا بروسيدور ديالك بور كيبيك شنو خصك دير؟ خاصك تمشي لهداك لو سيت اللي قلنا سميتو ARIMA ARRIMA. حنا غادي نحاولوا ندخلوا ليه دابا. Alors, بلاصة كندا on va mettre ARRIMA ARIMA Québec هي مكتوبة، وندخل نشوف اشنو دايرين هنايا. ARIMA ها هو هكا داير un nouveau portrait pour les demandes d'immigration en ligne. Les personnes qui désirent immigrer au Québec dans le cadre du programme régulier doivent se créer un profil. إذن هنا on va se créer un profil. يعني اش خصني ندير؟ غنمشي لاكسيدي ARIMA. كيف قلنا هذه سي لا ديكلاراسيون دانتيري. اذا هذه اش تبين لك؟ انك كتبين للحكومه ديال كيبيك انك بغيتي تمشي تعيش عندهم في كيبيك. سي اون ديكلاراسيون دانتيري. تندخلوا accéder à ARIMA. vous êtes maintenant dans la salle d'attente virtuelle. او ما تيبينوا لك واحد السيد كذا يعني تتسنى. visiteur en file devant vous. كاينين جوج منظمين شويه داكشي ناضي باش كاع واحد شويه يدخلوك باش تدخل المعلومات ديالك. تري بيان. الوغ ملي تنوصلوا لهاد المرحله هادي عندنا جوج ديال لي فولي هنايا. pour remplir mettre à jour ou déposer une déclaration d'intérêt ou là pour soumettre ou suivre l'état de votre demande de sélection permanente. ce qui fait دابا هنايا اشنو خصك دير؟
غتمشي وغادي تورك غير على هادي. علاش؟ لانه بغيتي دير غير لا ديكلاراسيون دانتيري. هنا كتدخل الكوريال ديالك المود باس وكتدخل تتكونيكتا. ما كنتيش ما عندكش لو كونت، تجي تدير كريي ان كونت. ملي تندير كريي ان كونت كندخل المعلومات ديالي هنايا المود باس، كونفيرمي المود باس اي كدير مانسكرير. الوقت اللي كدير مانسكرير تيعطيوك معلومات اخرين كتعمرهم، يعني فيهم بزاف ديال المعلومات عليك، على لا فورماسيون ديالك، على كذا. و اونفان يعني تتقول باللي بحال كتسني كوم كوا باللي انا بغيت نبقى مثلا الوقت اللي نجي لكندا بغيت نسكن في كيبيك، في المقاطعه ديال كيبيك. صافي، هذه هي الطريقه باش كندخلوا الارينا. سينو ابار سا كنمشيو لي كونديدا اللي كيف شفنا لي كونديدا دو بروفانس. نعاودو نشوفو كيفاش ندخلو لهنا كندا اكوي، نمشيو لهذاك اللي قلنا ايميغراسيون ايميغري. من بعد هنا اوليو باش نختاروا travailleurs par le Québec sélectionné par le Québec غادي نمشيو للكونديدا دي بروفانس. شوفوا غير شنو تيطلبوا هنا. تيقول لك باللي راه لي بروفانس كاملين عندهم الحق انهم يختاروا المسائل ديالهم. هنا لادميسيبيليتي هنايا عند لي بروفانس كيفاش كتكون. vous devez présenter une demande sur papier. عاد si la province ou le territoire vous juge admissible et vous sélectionne, vous ferez parvenir votre demande à Immigration Réfugiés et Citoyenneté Canada. ماذا يعني هذا؟ يعني انه تقريبا لا ميم شوز بحال كيبيك. هادو كيبيك كيقول لك ان سيرتيفيكا سيليكسيون ديال كيبيك، وهادو غيعطيوك واحد السيرتيفيكا داكسبتاسيون ديال لا بروفانس. وهذيك السيرتيفيكا داكسبتاسيون ديال لا بروفانس هي اللي كتبدا بها ليتاب فيدرال. Si vous êtes sélectionné dans le cadre d'un volet d'entrée express d'une province ou d'un territoire, vous devez أولاً répondre aux exigences de la province ou du territoire et répondre aux critères minimaux du système entrée express. كل واحد من هادو عند كل حاجه عندها لي كريتير ديالها. سكيفي كاين بعض المرات شي وحدين كيدوز مثلا بحال كي شفنا قبيله 15 16 17 شهر وهو كيتسنى السيرتيفيكات سيليكسيون ديال كيبيك او لا السيرتيفيكا داكسبتاسيون ديال اون بروفانس، ولكن اون فان كونط ملي كيدفع الدوسي ديالو فيدرال كيلقى المشكل. اشنا هو المشكل؟ هو انه مثلا ابار لو دوسي ديالو عنده مشكل مثلا ديال الصحه او لا مشكل ديال الكازيي جوديسيير، يعني هذاك الشيء ما تيتعتقوش فيه هما. كنتمناو هذا الفيديو يكون عجبكم وكان مفيد بالنسبه لكم وبين لكم واحد المجموعه ديال المعلومات اللي ما كانتش معروفه ولا غامضه عندكم. كان شي حاجه اخرى اللي بغيتونا نجاوبوا عليها، كان شي سؤال اخر ولا شي حاجه، صيفطوهم لينا في لي كومونتير. وما تنساوش عاوتاني ديروا لنا جيم وبارطاجي. هادشي غنبقاو ندويو فيه بزاف عاوتاني. الله يجزيكم بخير.